مشتركي البيت 216 احباء الفانتازي بريمير ليج، مرحبا بكم في الروبريك نتاعكم فانتازي باي بيت 216 اللي تنجموا تفرجوا فيها كل جمعه في البيت 216 تي في. الروبريك هذه واضحه وسهله ياسر، باش نحكي لكم على البريمير ليج بل كل جورنيه من البطوله الانجليزيه، باش نعطيكم نصائح، نقدم لكم نصائح ورؤيتنا على الجوله هذه باش تنجموا تختاروا الملاعبيه اللي لازمكم تحطوهم في جمعياتكم، كو سوا كابتن كو سوا ترانسفير جارديان مدافع، كل كما تعرفوا الناس كل نتاع في الفانتازي بريمير ليج. نذكركم زاده اللي فما جوائز ماليه ضخمه للفوز في اخر العام. الثلاثه الاولانيين اللي باش يكملوا في الجروب نتاع البيت 216 تدخلوا للفانتازي بريمير ليج وتحطوا بيت 216 فانتازي باي عبوده، تدخلوا الكود اللي باش نعطيوه لكم في اخر الروبريك هذايا، وكيكا توليو من الثلاث من اللي باش يلعبوا في الجروب نتاعنا بيان ايفيدامون عام كامل، ولكن ثلاثه اللي باش يكملوا الرين الاول صاحب المرتبه الاولى الثانيه والثالثه باش يربحوا جوائز ماليه قيمه من اهداء البيت 216. نمشيو ديريكتومون للفيكستشرز، وكيما تراو الناس الكل عندنا الجوله باش نعطيكم الجوله اش فيها. دونك استون فيلا نهار الجمعه تلعب مع ليدز 8 متاع الليل، نهار السبت عندنا 4 مباريات، ويست هام يونايتد تستقبل مانشستر سيتي نص نهار ونص، فولهام تستقبل كريستال بالاس ماضي 3، مانشستر يونايتد تستقبل تشيلسي قمه الجوله هذه الجوله السادسه من البطوله الانجليزيه 5 ونص تاع العشيه، واخيرا ليفربول 8 تاع الليل تستقبل شيفيلد يونايتد. نمشيو المباريات نهار الاحد، 3 مباريات نهار الاحد 25 اكتوبر، ساوثهامبتون تستقبل ايفرتون ماضي 3 تاع القايله، وولفز تستقبل نيوكاسل 5 ونص تاع العشيه، وارسنال 8 وربع تستقبل ليستر. تقعد مباراة واحدة نهار الاثنين 26 اكتوبر اللي هي برايتون تستقبل ويست بروميتش 6 ونص. بعد ما اعطيناكم الجولة نعطيكم دريم تيم. دريم تيم شنو هي؟ هو الكوتش اللي جاب اكثر عدد من النقاط في الجوله اللي تعدات. دونك في الجوله الخامسه كي نحسبوا احنا تو في الجوله السادسه باش نحكيو على الجوله السادسه، دونك في الجوله الخامسه عندنا قدامكم تراو في الكابتن هذا جاب 136 نقطه، استعمل اوبسيون من لي زوبسيون. الناس الكل نعرفوا البنش بوست، نعرفوا الفري هيت، نعرفوا التريبل كابتن. هنا استعمل التريبل كابتن كيما تراو، اختار راشفورد اللي هو تريبل كابتن جاب له 45 نقطه. راشفورد نعرفوا الناس الكل سجل هدف وعدى زوز تمريرات حاسمه في المباراه اللي انتصرت فيها مانشستر يونايتد على نيوكاسل في نيوكاسل 4-1. كيف وان بيساكا زميله في المباراه هذه سجل هدف ولذا جاب له 8 نقاط. ادرسون الحارس نتاع السيتي، نعرفوا السيتي ربحت ارسنال واحد بلاش، دونك عمل الكلين شيت نتاعو جاب 7 نقاط. سيس المدافع المغربي نتاع وولفز، نعرفوا وولفز ربحت ليدز واحد بلاش هدف خيمينيز، دونك كلين شيت. كيف مينغز لاعب استون فيلا، استون فيلا اللي انتصرت على ليستر في الدقائق الاخيره هدف باركلي، دونك مينغز جاب الكلين شيت. سون وكين كانوا ابدعوا في مباراه اللي فات 3-3 ضد ويست هام مع توتنهام، دونك سون سجل هدف وعمل تمريره حاسمه، وكين زوز اهداف وتمريره حاسمه. فيرمر كيفو كي كين عمل زوز اهداف وتمريره حاسمه، وفرنانديز عملهم الكل. فرنانديز ضيع ضربه جزاء، سجل ضربه جزاء وسجل هدف، وجورجينو عمل تمريره حاسمه في المباراه اللي فات 3-3 بين تشيلسي وساوثهامبتون. كملنا توا الدريم تيم، نتعداو للترانسفيرز اللي هي اهم روبريك اللي فيها نصائح وشكون الملاعبيه تنجموا تختاروهم. نبدا لكم بالحراس المرمى، ننصحكم باش تاخذوا ماتيو رايان سمو 4.5، عامل 9 نقاط لحد الان بكلين شيت وحيده في 5 لقاءات، ولكن برايتون تستقبل ويست بروميتش، دونك كلين شيت صعب ياسر في البريمير ليج بالنسبه للموسم هذايا. ديما نحاولوا نختاروا اكثر مباريات اللي هما سهلين، يبدا يلعب ادوميسيل ات هوم مع جمعيه اللي ماهيش من اكبر جمعيات في البريمير ليج، وخاصه ان هي بروميو مازال كي تلعب ويست بروميتش، دونك امكانيه انه يكون فما كلين شيت رايان في المباراه هذه وارده جدا. الحارس الثاني اللي هو روي باتريسيو، الحارس البرتغالي نتاع وولفز، سومو 5.5، عامل 22 نقطه حد الان، ممتاز الحارس هذا، كلين شيت في 5 جولات، دونك كان في 2 جولات بركه قبل. وولفز تستقبل نيوكاسل في بلادها. نمشيو المدافعين، نبداو بالمدافع الهداف، المدافع المبدع نتاع ليفربول اندي روبرتسون 7.1 سومو، 25 نقطه حد الان، عامل كلين شيت، هدف ودوز اسيست، زوز اسيست الملاعب هذايا عامل. وليفربول تستقبل شيفيلد في بلادها. المدافع الثاني اخترت لكم مدافع مش بعيد ياسر عليه، عامل اكثر منه، اللي هو لوكاس ديني المدافع الفرنسي تاع ايفرتون تتصدر بريمير ليج 6.2 سومو وزاد، عامل 27 نقطه حد الان، وعامل كلين شيت و3 اسيست. ايفرتون تمشي في استضافه ساوثهامبتون، دونك تلعب البرا ايفرتون.
نمشيو للوسط الميدان، اخترت لكم زوج لاعبين. نبداو بجاك جريليش لاعب استون فيلا 7.2 سومو، 38 نقطة حد الآن، 3 أهداف 3 أسيست و3 كلين شيت. نعرفوا الوسط الميدان ياخذ نقطة على الكلين شيت، دونك زي بيوم 38 نقطة، ممتاز من اللاعب هذايا. واستون فيلا تستقبل ليدز. اللاعب الثاني ويلفريد زها اللاعب الإيفواري نتاع كريستال بالاس 7.2 سومو، 35 نقطة حد الآن، 4 أهداف وكلين شيت، 4 أهداف لويلفريد زها. وفولهام تستقبل كريستال بالاس. نخدموا ترانسفير موباي ولا الهدافين المهاجمين. موباي اللاعب الفرنسي نتاع برايتون 6.6 سومو، 34 نقطة حد الآن، وعامل 4 أهداف وأسيست. برايتون تستقبل ويست بروميتش كما قلت لكم منول مع ماتيو رايان الحارس. المهاجم الأخير اللي اخترته لكم في الترانسفيرز اللي هو خيمينيز اللاعب المكسيكي نتاع وولفز 8.5 سومو، 24 نقطة حد الآن و3 أهداف في رصيده في 5 جولات. وولفز تستقبل نيوكاسل. نتعديو تو للكابتن، نصائح الكابتن شكون تختاروا كابتن. نعرفوا من اهم حاجه في الفانتازي بريمير ليج هي اختيارك للكابتن. الكابتن يلفو 2 في 2، دونك لذا اخترت لكم 5 نصائح نتاع كابتن. نبدا لكم بالاول اللي هو ستيرلينغ اللاعب الانجليزي نتاع السيتي. دونك ستيرلينغ اللي جمعيته تستقبل ويست هام. اللاعب هذا مسجل 6 اهداف في 7 مباريات ضد ويست هام، دونك من لي فيكتيم بريفيري نتاعو ويست هام، دونك وارد جدا باش انه يسجل هدف. 6 اهداف على 7 مباريات كي قابل ويست هام. الكابتن الثاني هو هاري كين. هاري كين لاعب توتنهام تلعب ضد بيرلي. المهاجم تاع توتنهام سجل 7 اهداف في 8 مباريات ضد بيرلي. الكابتن الثالث اللي اخترناه لكم واللي ننصحكم باش تاخذوه بالنسبه للجوله السادسه من البريمير ليج، محمد صلاح لاعب ليفربول اللي مسجل هدف في 2 مقابلات كل ما تقابل ليفربول شيفيلد يونايتد. الكابتن الرابع هو مهاجم المحل يلعب في وسط الميدان. الكابتن الرابع هو اوباميونغ لاعب ارسنال. الارسنال تستقبل ليستر، واوباميونغ في 3 مواجهات الليستر سجل 3 اهداف، دونك 3 على 3 بالنسبه لاوباميونغ نجم يكون مشروع نتاع كابتن ممتاز للجوله السادسه هذه. اخر كابتن اخترته لكم اللي هو موباي اللاعب الفرنسي نتاع برايتون، لاعب ممتاز جدا. موباي مسجل 4 اهداف لحد الان، دونك في فورمه كبيره. موباي في 5 جولات مسجل 4 اهداف، وبرايتون عندهم مقابله بلوز او موان في المتناول ضد برايتون في بلادها، دونك موباي نجم يعمل حاجه كبيره. كيما وعدتكم باش نعطيكم توا الكود اللي يخليكم تشاركوا في الليغ نتاعنا اللي هي بيت 216 فانتازي باي عبوده. الليغ هذه اللي تخليكم تربحوا جوائز ماليه قيمه من اهداء البيت 216. كيما تراو الكود اللي هو ك كيما كونغورو، جي كيما جوجل، في كيما فيتيس، ك كيما لولا كونغورو، 1 نمبر، وبي كيما بيت 216. نعاود لكم فيسا ك جي في ك 1 بي. تراو في الكود قدامكم، دخلوا الكود هذايا في الليك تو جوين وتوليو من اللي نجموا يربحوا معنا. دونك نكملوا من 3 الاولانيين جوائز ماليه قيمه من اهداء البيت 216 بوانتين. هكا نكون وصلنا لختام الفانتازي باي بيت 216. نتقابلوا الجمعه الجايه بنصائح اخرى ان شاء الله.